هجموا للبيت هجم، انهجموا ان شاء الله. حتى الثيل صوفر من وراهم صوفر. الاشجار خربت، هاي الزيتون حالاتها كانت خضرة، الورق مالها صار على شكري، كانت منظومة نظم زيتون كله قطعوه مشوهين. اكو واحد يسوي سبحه من الزيتون، هذا الاب ودي يفتهم ليش؟ فوق التكيه الله يرحمها، ذاك اليوم فليحه شفتها من الشلبايه على التكيه، تقول ما شايفه هيك عنب، عناقيد صغار، والتكيه يا عنب تكيه. شلون عائلة مشوهة، منين الله جابهم علي؟ هلا كملت السبحة. صباحك السكر يا عيد. هلا بالخبيل. ها؟ هلا هلا. ليش عيد تصنف علي؟ تعال شاقة وياك. هلا ام عن شلونك؟ انا زين، انت شلونك؟ زين ماشي الحمد لله. وين رايح؟ حيث لا مكان. ها؟ حيث لا مكان. وهذا وين، قريب منا؟ لا، حيث تكون الاماكن. ما شاء الله. اي انا اقول الخضار مال الاشجار وين رايح؟ ها؟ ما شاء الله. بس اللي يشوفونه شو يقولون بالله؟ شو يقولون؟ يقولون خبل؟ لك بابا انا ذاهب حيث الموت. الموت موت. اي الله اللي يستر، بس دير بالك. ليش؟ يعني السيطرات ترى تارسه الدنيا، شلون راح تتحرك انت؟ سيطرات؟ سيطرات شنو؟ ها؟ سيطرات، لك بابا المفلس في القافلة أمين. الله، وهي المفخخات تعرف مفلس تعرف. فال الله ولا فالك، كان من صباحيات. لا بس أنا أقول الحذر، يعني دير بالك أنت تمشي مطفي. أنا؟ إي، ودائما عندك هذا الثول مزمن، دير بالك تجي وتشبت أنت على المفخخة. مو ثول. ها؟ من الأفضل أن تكون أثول. أنا عندي ثلاثة، غبي وأثول وما أفتهم. ثلاث أنظمة ما شاء الله. احنا نظام واحد وبالقوة مدبريها. عيد، اسمعني زين يا عيد. نعم. بما التعلل يا عيد؟ الله، شعر؟ طبعا. لحظة لحظة بس خليني امسح لك المايك. اي تفضل. مايك؟ إيه؟ صدق؟ صدق عيد؟ تخيل روحك انت صدق؟ إيه؟ امزحها؟ لا لا احنا شتوي انت. إيه؟ انا صيفي. اي انت صيفي؟ وانت من الحديقة. بما التعلل يا عيد. إيه؟ بما التعلل لا أهل. إيه؟ لا ما عليك، خذ راحتك، مو ترى يصورون. إيه؟ إيه؟ لا أهل ولا وطن. الله. ولا نديم. الله. ولا كأس. ولا سكن. ولا سكن. إيه؟ وهذا اللي هجمتوه. أبت أبويا. ما شايف نخلفك ولا أهل ولا سكن. أبويا عيد. عيدتك. تعال على جماعتك. تعال تعال، شوف ما خلانا شره، هسه يقسم. هذا مال مخابيط. الحمد لله والشكر يا ربي. ايش بيه هذا؟ حتى الزعاطيط ما يسوون هيجي. لا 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 لا، أكيد عقله بيه شي. الله، هذا أكيد تخبل. إيش تيسير؟ تيسير تيسير قعدي تيسير. شنو هاي؟ لك لك قعدي قعدي. ما تقولي ايش تريدين مني؟ ايش تريدين؟ دخيل الله، ايش قد تحبين النوم؟ كافي؟ مو نايمة، ايش تردين؟ فيلمك وخلصنا، ايش تردين من عندي؟ فهميني. لك عيد. ايش بي عيدك؟ ايش بي؟ ساعة البيضة نخلص من عندكم اثنيناتكم انت وعيدك، ايش بي؟ لك عيد تخبل. تخبل طبعا يتخبل، هو اللي عاشر شتي واهلك ما يتخبل شتي، زين اصلا الرجال لسه شوية باقي عقل براسه. لك كافي تصنفين انت، تعالي تعالي شوفي تعالي شوفي شلون. وين اشوفه؟ ايش يسوي؟ ايش بيه؟ من هنا من هنا من الشباك. اي جاي يحكي ويا نفسه، ليش هيك بالصونده ويحكي ويا نفسه. هو من الشباك شفت يعني ايش يسوي عادي، وين المشكلة؟ بس تدرين؟ اي خوش ممثل هو. اي بالعافية عليك، فيلمك وتمثيله واكتشافك. بالعافية عليك. يلا حبيبتي قومي. ما اقوم، اريد انام. قومي نتريق. اي شوفي بهاي صدقتي انا ميته من الجوع. إيه؟ البارحة اخوتك ما شاء الله ايش قد رايحين اخوتك؟ شنو هالنماذج اللطيفة، طبيت للمطبخ ميته من الجوع، وش لا بقى بوتيتايه لا بيضايه، يعني قضوا على الاكل قضيان، اما ابوك ثلاث ريوقات باليوم يتريق، طبعا هذا الريوق بالليل، ام معان جيبي لي الكبده اللحم يضمهن، زين شو وقت نخلص؟ صدق حقك حبيبتي، جوعانة؟ ميته من الجوع. شو راح اسوي لك ريوق يجنن وبالحديقه، قومي. وين بالحديقة؟ بالحديقه. شو بالحديقة؟ حبيبتي، شبيك؟ ليش لا يروح فكرك بعيد؟ نعم، وين بعيد؟ لا، قريب فكري، وين؟ شوفي، شايفه الملوك الصبح من يقعدون، اللي عايشين بالقصور طبعا، وين يتريقون؟ بالحديقه. حريم السلطان على اساس. يلا قومي. اشوف بالحديقة، ايش معنى كذا تتخبلتي طبعا؟ ليش لا؟ والله انت اللي تخبطتي، اكيد اكيد، كل شيء يصير بهالدنيا. طبعا اتخبل، هو اللي يعاشرك ويعاشر اهلك ما يتخبل؟ ليش تريدي يطلع اللي يعاشركم فيلسوف؟ فيلسوف. اي. ابوك عندنا فيلسوف واحد، قومي قومي. من هو الفيلسوف؟ من مالتكم الفيلسوف؟ نعم. ابو مالك رسمك؟ اهو، قومي. انا ما قومي قومي قومي. ما تسووش قاضي على رايي وقضيان، ما قومي قومي. ما انا قلت ما اكلت. ليش؟ قومي، ليش؟ قومي. قومي قومي. ويا حلا اعمل لي غره، ريح لي قلبي شي مره. يا حلا اعمل لي غره، ريح لي قلبي شي مره. الله، شوف شوف الحديقه، لا واحد يداريها شلون تصير. الله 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 الله، شوف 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 شوف، احنا نداري والعالم تجي على الحاضر. توعيد. هلا. هلا بزمن. عشت ايدك على الحديقه. والله والديك عجبتك؟ إيه، تموت، خاصة الاغنية اللي تغنيها. مال يا حلا. غني لي اياها شوي. يا حلا اعمل لي غره، ريح لي قلبي شي مره. ويا حلا اعمل لي، اخذ لك شويه. وش منا شوي الصفحه، لا شقه وياك. طيب. ليش ما ادري. شكو؟ الريحه ما هي. خاف منشول ما قاعد تشتري. لا يا بلا، بس دوحه قبل نص ساعه كان قاعد هنا. لا الحكي، الحديقه ترى كبيره وحلوه. ايه حلوه الحديقه، تدري لان الاشجار عمرهن 25 سنه؟ دعوه ذبلك على 20؟ مو ساعه. العمر. العمر 25 سنه. حتى ذن الصغار. ذن الصغار ايش قد؟ هم 25. لا يا بايت الشاقه. شنو؟ هسه ذني مال 25؟ يقول لك نفس الشيء، بس ذن مدقورات. ليش؟ مدقرن، ما متعلمات على الغربه. الجيش هولاك وطاب عليهن، بعد مو حقهن. اي طبعا. تعرف الشجر مثل البشر. اي طبعا. بس البشر مثل البقر. شنو قصدك؟ لا يعني قصدي اكو بشر ما يحس. عبالي علي. لا لا عليك شلون؟ انت اقول لك عيد. انت شايف تينه وين؟ وين؟ فتت من يمها المغربيه تون التين. ليش؟ ظاهر فايت من يمها دوحي. يعني هسه قطع تين وكل بالعافيه. الورق مال التين ليش تقطعه؟ ليش تقطع؟ قل له ابوك ترى مو صغير، قل الورق ما يتقطع. اقول لك بعد التين ما لك علاقه فيها توين. الزيتونه مو مشكله، قطع الزيتون سواه سبحه. شنو كان مسجون؟ هذا ابوي دوحي. كالات وجزادين قل لك يسوي. كارثه هذا دائما مخجلني طبعا. دوحي؟ كم مره قايل لك، كم مره احكي وياه. اي بس الحديقه ترى كبيره وحلوه. كبيره؟ اي اقول لك. تقول اخذ منها بلسات شويه؟ لا لا. اقسم منها للجوارين؟ لا لا. اخاف كبيره مضايقتك. لا لا مو مضايقتني، بس اقول لك ليش ما نضرب عصفورين بطابوقه؟ طابوقه؟ بس انا حجاره غيرون المثل؟ لا لا، هي الامثال تضرب ولا تقاسم. اي صدق. طابوقه شلون بدنا نضرب طابوقه؟ يعني سبوبه. سبوبه وطباشير؟ لا. شو سبوبه؟ سبوبه يعني خبيزه. خبيزه جوعان. جيتنا من وقت، ترجو المعذره، بعد ساعه تجينا ان شاء الله نشجر التنور ونخبز. شلون اوصل؟ لا قصدي يعني خبيزه يعني سبوبه. سبوبه وخبيزه يعني فليسات. فليسات يعني شغل؟ شغل. منين؟ راح اقول لك سالفه. اخذ 100 متر من الحديقه. من هاي الحديقه ما تبيع. اي. تاخذ لك 100 متر. 100 متر. الك. الي. اي. سوي بي مشروع حلو. شلون بالله؟ محل مال حداده. انا علي الشغل وانت عليك ما اسهل، بس ترش الحديقه. هاي ويوميتك واصله بالجيب، وانت طالب كليه. ايوه. ومحدق. ومحتاج. محتاج بالكليه. وشايف مصاريف الكليه شلون هي. وخوب المساء يكسر الظهر. وشايف لانه يتعقلن، هذا عنده سوباره، هذا عنده سنتافيا، وانت كل شيء ما عندك. صحيح. كم مره معزوم ومدافع انت. اي صح، صايره بي. ناكل ويدفعون. مو تظل تباع بعيونك. بس مرات ادفع. اي طبعا أدفع. شلون؟ بس مو هاي المشكلة مال الاكل. لا شنو؟ كارتات نهبه يعني النهيبه. كارتات نهباتك؟ ايوه. ليش؟ يوميا ثلاث اربع كارتات. ايش دعوه يا بشو؟ مو انا خابر. ها؟ يعني تعال احكي لي يصير sport. تعال شو اسمه؟ وقت زمن. لا خويا تاني يا اخويا لا. بنيه. اي تحبها؟ هو شوية مو انا شنو احب الشعر الشعبي. ايه ويتعلقن بي البنات. طبعا. اكتب قصايد حب رومانسية. داعتي ايش؟ ارد قصيدة. قصيدة عندي مرة كتبت وحده اسمها احبك احبك، اول مرة ابدا فصحى. فصحى ليش؟ مو انا دراستي لغة عربية. واطبق وياها الشعبي. هذا يصير شعر جميل. طبعا. احبك احبك في الليل والنهار. الله. احبك احبك، بس ما كملت. ليش؟ نمت. إيه اللغة العربية شوية صعبة مرات تنوم. يعني ثلاث كارتات هاي من اعطيها كارتات. ورا شوية تخابني ما اعطيها كارت. تخابني تقول لي خلاص. ليش؟ ظهر عندها مشاكل. لا مو مشاكل. اقول لك هاي مقطاطة قطبيك تاخذ منك وتطلع عينتين. ولا الثاني؟ اول اصلي ذاك الحبيب الاول. صدق؟ اللي عاتبها باكر. انت يصحوا لك الجزدان. صدق تاخذ مني؟ باكر اعاتبها. ليش تعاتبها؟ اعاتبها شنو اربع كارتات؟ ليش؟ اقول اسوي كارت. مو اوقفها عند حد. طبعا طبعا وقفوها اقول كارت واحد بس حليله. بس انت وين ضيعتنا على الكارتات؟ مو قلت لي سبوبه وطابوقه. تعال اقول لك. ايه هاي شايف هاي 100 متر؟ ايه هاي اسويها محل حداده. ايه اسميه محل حداده عيد. وولدن بي طبعا. كوسره وحديد شبابي شوفي شبابي ملك الجو يحترق. والحج يخابرني من هناك شلون هالفله؟ قل له جنن. قل له ما شاء الله كوسره وولدن. هو يكيف يقول لي وايش ولدن؟ يحب الولدن هو. بس انا ما اعرف بالحداده. لا ايش تعرف؟ بالحلاقه قوي. لا فتح محل مال حلاقه. حلاقه مو شغلها مو زين. مو انا اقول لك انا مضبوط الحلاقة. لا مو زين الحلاقة. ما تدري فيه. ليش؟ اوذر توذر. صدق؟ ايه تريد تفتح لنا محل حداده؟ تشوف الحلاقة مالتي شلون راح اوذرك توذر. ابن دوحي حداده. صباح الخير محبوبي صباحك يا نور تلاح الدنيا صباحك. صباح النور يا عيوني بيك البشر حزنوني. صباح النور محبوب. هلا بعيد. صباح الخير. صباح الخير باشا. يا خير يا العائلة الدوحي يجي من وراها خير. من الصباحيات بدينا تو مشاكلك شكو صار يا ستار. وانا لو هم ولا ذول راح يهجمون البيت هجم، تقول بيت جنهم نخلفهم. شوف عيد عندي لك اقتراح. شنو بالله؟ انت احسن شيء تحشو ويا ابوهم، اكيد ما تاثر عليهم. والله يعني ابوهم يعني شوي طلع عليه فقير. بس العائلة السعيدة، الام هاي الحيفه ما تنجرع. الجهال بويه واحد مخبلت الكتب واللاخ المرعوص يقول اعطيني 100 متر من الحديقة اللي اسوي محل مال حداده. وكلها بشفه وعمهم. عمهم صغير القوم تقول دنبله وكبرانه. شجرة عمهم شجرة منين اجوني؟ والله ما اعرف شو اقول لك. تدري عيد؟ احس انه هذا حج عبد الصمد ابو خلدون مو اسمه؟ خلدون ورطكم هذا. يعني منين عود قاعد يخدمكم ويفيدكم ونبضلكم شلون ما دارتين؟ اي بس انا ما مشغول بهاي القضية، شو علي؟ انا وعيت عدني اني لقيت نفسي هنا بهذا البيت، هنا انولدت وهنا تربعت. ما دام انت هنا انولدت وهنا تربيت وهنا ظليت، اذا لازم تتحمل نتائج قرارك. ليش ابى اتحمل؟ انا لعلمك انا امين على البيت، بقيت هنا عايش، ما فد وهاي الغرفة مالتي تشهد، ما فد يوم طلعت وتجرأت ورحت غرفتي وحمامي، 100 غرفة بالبيت، 100 حمام، ولا فد يوم طبيت، هذا المطبخ ما اقدر اطب له، ولا يستحون جو فتحوا البيبان وكل واحد اخذ له غرفة. ليش ما عبد الصمد؟ وداعتك مرات اعطش، اروح للمطبخ على كيف افتح الباب واشرب مي بارد من البراد. مرات اخليه بالعكس على الحار حتى نشوي. الله. هذا الوضع. رايح الامتحان والقلم مالتي خلص. وبالليل منين اجيب قلم؟ انا اتذكر عم عبد الصمد عنده مكتبه مليان اقلام. قايل عليه. قلت اروح ما اروح اروح ما اروح، قلت يلا مو مشكلة قابل بايك. رحت فتحت الباب على كيف؟ كان افتح المجر. لقيت مفتاح قديم هيك مزنجر، مسحته، كان اكو صندوقشي، فتحت الصندوقشي كان افتح، ايش لقيت فيها؟ كان قال صندوق فارغ كل شيء. وين الربط؟ هو جابها على القلم هاي، شنو السالفة عيد؟ يا قلم القلم، وتقول القلم وتدور القلم ورحت الحجي القلم، شنو السالفة؟ اوه خربتني عيد. صندوقشي اول ما لقيت الصندوقشي رجعت القلم، شفت اخذت قلم ورحت. عيد اظل احلم بيك لاجل عين الف عين تكرم، وهم هذول بيهم عين تكرم ويا عين. اهدى اهدى هدي بالك. ها هسه شو نسوي؟ قوم سوي ريوق. لا اسوي لك ريوق يخبل. شو راد له؟ غير بيضة وراح تشمرها بنص الطاوه؟ شو راح اسوي له قوزي؟ زين ليش ما تشمرها؟ مو انا ما نيشن. ما نيشن. شو وقت تتعلم نيشان وخلصنا؟ لا تعلمت، هو كان ان شاء الله منا وغاد راح انيشن واجيبها بنص الطاوه مضبوط. لا تعال نجرب، وامشي للمطبخ وذبها قدامي. ولك وين جاي احكي انا وانت وين جاي تحكي يعني؟ مو قدامي عين الف عين تكرموا. اكو عين قبالي راح تحولوا. هو ذات اصحاب المعلقات حتى اوه مو هاي. اني ابو الطيب والبيداء، البيداء والبيراء. البيداء شو اللي هسه ما دبرتها؟ يا اخي صعب صعب كل الصعب هذا الشعر، انا ما احبه صعب. الخلل مو بك بالشعر. اي ما عارفين شلون يكتبوه، كاتبين من النوع اللي ما ينحفظ. يا اخي هم شاعر واحد مثلنا يعني شلون بالله؟ شعر كل صعب ما ينحفظ، لو يجي الريل ما انجح قوة هي. يا ريل صيح بقهر صيحة عشيق يا ريل. هذا الدماغ شو محشي انت؟ يا بي اليوم تغني؟ اشوف قبل شوي تقلبها مناحه. وانا من اطلع بالحديقه واقرا شعر اتونس، نفسيتي تتغير. لا وانت همين لك مشاعرك، لا شاعر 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 شعبي همين. شنو الفائدة شاعر شعبي بس ما عندي شعبية؟ لا عندك شعبية. حلوة هاي، عندك شعبية يا ريس، زمر وشرقيه يا ريس، والبحر كويس يا ريس حبيبي يا ريس، عندك شعبية يا ريس، لهواية راح ننجح يا ريس، وانت قاضيها بس اكل يا ريس، صني حبيبي يا ريس. تدري انت المطبخ من وراك قام يحكي؟ شلون بالله؟ قام يحكي مدرسة المطبخ من اجى تراث، اجى تراث الثلاجة ما بيها اكل. خاطر المطبخ؟ ايه. لا والله وانا اسمع صوت غريب البحر بالليل حسب حرامي. مال الاكل تدري ياثر على الدماغ. شلون؟ لان يعني هذا البيت صار لك 3 ايام ما حافظه. ما متربع على الشقق ما انه بيت صغير يعني مشتمل، مو كلش بيت كبير، حفظه ما يصير. لا يعني الليل والخيل والبيداء تعرفني والسيف والرمح والقرطاس وال شوف. اقول حبي شو ذولا فرحانين قاعدين يغنون؟ والله ايش مدريني، الظاهر سامعين خبر مفرح مفرحهم. الله يسمع منك ان شاء الله كل ايامهم خير وهنا ومحبه. تعالي تعالي ها خلينا نتريق. وين نتريق؟ هنا بالحديقه. مو قاعدين ما تشوفيهم؟ حبيبتي الحديقة مشتركة للجميع. يعني متاكدة ما راح تقبوا بيها؟ لا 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 ما راح اقبوها. اكيد سجن ستر علينا فدوى عينك. اقول لك تعالي نغني. ما اعرف اغني، يعني اغني ما اعرف. اي يابا ما تعرفين، لعد منو هاي اليوم بالحمام ثابرتنا من الصبح عبالك فيروز. يلا هسه اغني، فيروز احسن مني. ايه اغني يلا. ريحة ارضنا يا رهية عم بتنادينا يا رهية، تمشى وترمى يا رهية من مين. اقول لك عيدها شنو؟ بردان بردان يغنيها بس. ريحة أراضينا يا رهية عم بتنادينا. لا مو مال المقابل، هذا مال. ريحة أرضنا عم تنادينا ريحة هلا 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 فيك عبده ريحة أرضنا عم تنادينا تمشي وترمينا الجماعة وصلوا يا ريس بعشاك ونطرة يا رهيا عم بتنادينا كلك على بعضك حلو والأحلى الغزل اللي بعيونك تزعل أو ترضى حلو حلو شوك بعين اللي يحسدون وجهك حلو أشعرك حلو طولك حلو وكلك على بعضك على بعضك تيرارارارارام على بعضك حلو تيرارارارام. اقول لك ده اسمع صوت دواره لو عتيق كلك على بعضك حلو والأحلى الغزل اللي بعيونك تزعل أو ترضى حلو حلو. شوك بعين اللي يحسدونك شعرك حلو. وجهك حلو. طولك حلو. كله بحيرة البجع سبرنج عيني سبرنج بحيرة البجع باليه باليه باليه. بحيرة البشوش انا مسوي. طبعا صوتكم كلش جميل. صدق؟ شكرا. يذكرني بولد صديقي. شو اسمه؟ صاحبي هو. إيه، صوته يعني كلش حلو. نعرفه؟ لا هو مو مطرب معروف يعني هاوي. هاوي. بس يوميا يغني الصبح يابا. شو يقول؟ غازب ستة غازب ستة غازب ستة غازب ستة. يابا يصنف على اساس اصواتهم الحلوة. اي والله عندك شعرية. يا ريس. لا عندك شعرية شبس وشامية. شنو راح تتريقون؟ لا نتعشى. هاي حلو طبعا واحد يسبق للعشاء قبل ما يجي الريوق حتى ما يفوت الغداء. هاي فرصة أول مرة ناكل بيها سوا. لا يابا وين سويتوا الجماعة ما يرضون شيء. الو الو هذا الحكي موجه الك حياتي. لا حبيبتي هي سفرة وممدودة، تفضلوا عيني تفضلوا. يلا فرصتك ابو العياد شيت. طيب وين جيت؟ شيت على الحب غير مو على كل طبعا. اقول لك توقي وياها من قصيدة غزل شعبية حلوة ها من هالقصائد الصباحية. يلا ابو العياد. قصيدة صباحية؟ اي. خاف ما يحبون يسمعون شعر لا لا الصبح. لا نحب نسمع قصائد. انا اكتب اكثر شيء غزل romance يعني. wow يلا نسمع. اسمعكم قصيدتي بعنوان إلى حبيبتي. الله شنو هالرومانسية؟ مهداة إلى الشهيد البطل. شنو؟ وليد. شنو الشهيد؟ شنو الشهيد من الصباحيات رومانسية ده تقولي لا حبيبتي؟ عيني الغيها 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 ما نريد نسمع قصيدة. استشهد بقاطع قردمن. من هو؟ صديقي. بلا قومي. لا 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 قومي تيسير قومي. لا قومي. وده يقول لك القصيدة دافي. يابا ما لازم اسوي غير اسوي غير. يلا يلا. قصيدتي بعنوان ايه يا محبوبتي. الله هذا عطر عطر يا محبوبتي. سامحها تخبط. ايه شنو هالرومانسية؟ السادة الحضور، السيد المحافظ المحترم، من قرصة خبز محطوطة بالتنور. شنو من قرصة لا حبيبتي محبوبتي؟ شعر رومانسية وين؟ شعر رومانسية. اي مو سترة تعوفوا. يلا. قصيدتي بعنوان اي يلا بعنوان اي يلا. عندك بحرية يا ريس، سمر وشرقية يا ريس، والبحر كويس يا ريس. بس أكيد هاي قصيدتك؟ هذه مال وديع الصافي. أنا انطيت إياه. شنو انطيت إياه؟ هو طلب من عندي قصيدة. عيد. من هذا؟ إيه العدوى ليش مات؟ عيد لا تطير فياله من الصبح. لا لا هو انا مطيها القصيدة وهسه هم دزوا عليه بلبنان. المن؟ قالوا شغله صباح شو كلش طولت ما كتبت قصيدة من قصائدك يريد يشطلوها. لا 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 ابدا بدل لا بدل. اي اي لحظة تليفون. يلا تليفون تليفون. منو؟ الو هلا عمي عبد الصمد ابو خلدون. هلا عمي. ايه؟ لا ها ايه لا. ايه ها ها لا ايه يا شنو؟ شكو؟ يقول راح ابيع البيت. لا ها ايه. ويلك بابا بابا قضاي جرباطه، ويلك بابا بابا قضاي جرباطه، هذا يا خشيم الداين تقاطه، ويلك بابا بابا قضاي جرباطه، لبس استاذ فوق وجوه شحاطه، ويلك بابا بابا قضاي.